السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هاي معكم مستر محمد عبد الصمد، والقناة لحضراتكم في وجدات اسمها قناة ايزي انجليزي، من اليمين للشمال، انجليزي بالعربي وايزي بالانجليزي. ان شاء الله النهارده معادنا مع حل امتحانات المحافظات اللغة الانجليزية العام السابق، الترم الثاني للصف الثالث الاعدادي، يعني امتحانات ثالثة اعدادي الترم الثاني السنة اللي فاتت لغة انجليزية. ان شاء الله اتمنى الاستفادة الكاملة للجميع. مطلوب التركيز يا جماعة، ستي فوكس. نبدأ على طول بسؤال المحادثة. طبعا دي يا جماعة محافظة الجيزة. طبعا اهم حاجه في المحادثه ان انا اقرا السؤال زي ما قلنا قبل كده. انا عملت فيديو المحادثه ومكتوب فيه الكلام ده، كذا فيديو يعني. احمد and هبه are talking about reading. احمد وهبه بيتكلموا عن reading، يبقى هنا الحوار كله عن reading يعني القراءه. مهم جدا اعرف الكلام ده. طب احمد بيقول لي هبه، هاي هبه، اهلا يا هبه، where are you going؟ انت رايحه فين؟ طبعا يا جماعه بص، انا هديكم نصيحه كده، ابدا الاجابه صح هتنهيها صح. يعني ايه اللي هعمله دلوقتي؟ يعتبر 50% من الاجابه، وهنقوله كده من اللي قدامنا، يعني مش هجيب حاجه من عندي. ازاي يا مستر؟ اول حاجه ار يو، ان احمد بيكلم هبه، فار يو يعني انت، هتتحول في الاجابه على طول لاي ام، لان هبه هترد على نفسها هتقول اي ام. تمام، اي ام. وار يو جوينج يبقى هتقول له اي ام جوينج، انا ذاهبه. اي ام جوينج تو يعني ايه؟ لا مش عارفين رايحه فين يا جماعه. احمد رجع سالها سؤال تاني، فهبه بتقول له يس اي لايك ريدنج، او انا بحب القراءه. تمام. ولو كملنا المحادثه برضو بعد وات كايندز اوف بوكس هنلاقي تحت رقم 4 بتقول له I visit the library، انا بزور المكتبه. يبقى هي قالت فوق I am going to، الموضوع له علاقه بالقراءه وذكر اسم المكتبه تحت، يبقى the library، انا ذاهبه الى المكتبه. تمام. تخيل انت لو قلت I am going to، انا ذاهبه، وما قلتش المكتبه، ممكن تاخد نص الدرجه. تمام، بس ان شاء الله انت تاخد الدرجه كامله. احمد بيرجع يسال سؤال تاني مهم برضو، انا اشوف اخر الجمله يا ترى دي علامه استفهام مش علامه استفهام. في هنا علامه استفهام يا جماعه، اظنها واضحه عند حضراتكم اهي. تمام. فهي قالت له يس اي لايك ريدنج، ايوه انا بحب القراءه. طيب طول ما الاجابه فيها يس ونو يبقى السؤال بهل. طيب هل في الجمله هنا في هل؟ الافعال المساعده اللي بمعنى هل يا جماعه ام او از او ار او ووز او وير او كان، برضه انا عامل فيديو خاص بيها يعني، هتلاقوه ان شاء الله على القناه. طب ما فيش، قال لي انظر الى زمن الجمله، هي بص للفعل، الفعل في المصدر يبقى اخد دو كفعل مساعد. تمام، دو. طبعا دو تتبع بفاعل ثم مصدر، الفاعل اي. انا في السؤال هتبقى يو، لان يو في السؤال تحول لاي في الاجابه والعكس. دو يو المصدر like. هل انت تحبين like ايه يا مستر؟ reading. اكمل الجمله يا جماعه زي ما هي. هل انت تحبين القراءه؟ do you like reading؟ do زائد فاعل زائد مصدر، قالت له yes I like reading. فاحمد سالها قال لها what kinds of books do you read؟ ايه نوع الكتب اللي انت بتقريها؟ برضو انا عايز اقول لكم نبدا الجمله صح عشان هي صح. يو تتحول الى اي، طبعا هي هترد عن نفسها هتقول له اي انا. تمام. لايك انا بحب طبعا. طب او اي ريد مثلا، اي ريد انا اقرا، لان دو يو ريد يبقى اي ريد مثلا. طب انا قرات او اقرا، في دليل انها بتحب انهي كتب؟ ما فيش اي حاجه طبعا. فاحنا ممكن نقول اي نوع من الكتب، ممكن تقول اي ريد مثلا ستوريز، انا احب، انا بقرا ايه؟ القصص. I read stories. مش عاجبك ستوريز يا عمي، قول I read مثلا scientific books، الكتب العلميه، scientific books whatever، اي حاجه طبعا. احمد رجع سالها سؤال تاني ومهم برضو ان نعرف ان في علامه استفهام عشان احدد ده سؤال ولا جمله خبريه. في هنا علامه استفهام. تمام. فقالت له I visit the library twice a week. I visit the library، بزور المكتبه twice a week، مرتين في الاسبوع. طبعا احنا عارفين ان twice دي يعني مرتين في الاسبوع، يبقى هو سال عن عدد المرات. طب بسال عن عدد المرات بايه يا جماعه؟ ب how often. how often. اللي عاوز يرجع للفيديو الخاص بفك شفره المحادثه وازاي اعرف استخدم كلمه استفهام والافعال المساعده والقواعد الخاصه بحل سؤال المحادثه، موجود يا جماعه على القناه ان شاء الله. how often. طيب كلمه طبعا how often يا جماعه القاعده بتاعتها how often زائد do او does زائد فاعل زائد مصدر. طيب انا عندي فيزيت هنا الفعل فين؟ في المصدر. تمام، يبقى اخد do كفعل مساعد how often do، واي الفعل تتحول زي ما قلنا الى you how often do you. تمام. المصدر visit، تزوري. تزوري مين؟ طبعا the library. how often do you visit the library؟ كم مرة بتزوروا فيها المكتبة؟ فقالت له طبعا twice، مرتين في الأسبوع. فآخر حاجة بيقول لها could you recommend me a book؟ ممكن ترشحي لي كتاب أقراه، ممكن توصيني كتاب أقراه معين يعني. فممكن تقول له إيه؟ I recommend، you تتحول إلى I recommend، أنا برشح لك. recommend. ممكن طبعا recommend تبقى فعل مضاف ل ing. reading مثلا قصة مثلا The Old Man and the Sea، بما إنها بتحب القصص. The Old، أكملها هنا أهو، Man and the Sea، قصة العجوز وإيه؟ والبحر.
يا عم مش عاجباك دي، طب قول أليس إن وندرلاند، أليس في بلاد العجائب. مش هاي ذا اولد مان اند ذا سي. اي يا جماعه قصه ينفع ترشحوا، اي كتاب ترشحوا لها للقراءه. move on to the next question. السؤال اللي بعد كده يا جماعه على طول اهو، هو السؤال الخاص بالاكمل يا جماعه. read and complete the text with words from the following list. اقرا وقم باكمال النص او بتكمله النص بكلمه من هذه الكلمات الموجوده في القائمه. طبعا لازم نترجم الكلمات. language يعني لغه، has او هاف تيجي بمعنى يمتلك، وبتيجي بمعنى برضه يجب ان لو تبعت بتوه. اونلاين يعني متصل بالانترنت. articles مقالات. jobs وظائف. I studied English and media at university. أنا درست الإعلام الإنجليزي والإعلام في الجامعة. I work as an editor وأعمل كمحرر. I work for an English نقط ويب سايت. أنا أعمل لموقع نقط إنجليزي. طبعا هي يبقى لغة إنجليزية English language. أنا هرقم يا جماعة عشان الوقت يعني English language، بس أنت في الامتحان اكتب الكلمة language. أعمل. واحد يقول لي طب ما نقول أونلاين أو ويب سايت موقع متصل بالإنترنت، أقول له ثانية واحدة كده وهنكمل. Nowadays حاليا او في ايامنا الحاليه more people ناس كتير read news بتقرا الاخبار نقط. تقراها فين؟ طبعا تقراها طبعا اونلاين، عشان كده كنت مأخر استخدم اونلاين. بتقراها على الانترنت، يعني مش بيحبوا يقروا الجرايد. يعني I like this job بحب هذه الوظيفه this job. Lots of different journalists send me their نقط. كثير من الصحفيون يرسلوا الي their نقط. بيرسلوا ايه؟ طبعا their articles يعني مقالاتهم. يبقى نمبر 3 هتبقى articles يعني مقال. and I not to decide which ones are the most important. وأنا نقط أحدد أو أقرر أيهما الأكثر أهمية. يبقى and I طبعا يجب علي. طب I تاخد إيه بقى؟ has to ولا have to؟ طبعا I we ويو وذي بياخدوا have to. يبقى النقطة رقم 4 تبقى have to. تمام؟ ويجب علي أن أقرر أيهما الأفضل. كده يا جماعة السؤال الثاني خلص. ندخل على طول على السؤال اللي بعد كده يا جماعة، وهو السؤال الخاص بالقطعة. طيب القطعة يا جماعة عشان الوقت أنا هقرا بس يعني اول سطرين او 3 منها، وبعد كده انا طبعا جهزتها لحضراتكم عشان اوريكم ازاي تحلوا. في شرط يا جماعه، القطعه مش لازم تبقى فاهمها بنسبه 100%. انت كفايه عليك قوي 50%. كفايه عليك قوي انك تعرف القطعه بتتكلم عن ايه، بس يعني فكره عامه كده بنسميها احنا الجست اللي هو الفكره العامه بتاعه القطعه. فما تخافش لو في اي مصطلحات كانت تكنيكال صعبه شويه او فنيه جت في القطعه وانت ما عرفتش تترجمها. نقول بسم الله. طب القطعه هنا بتقول ايه هنا؟ The energy that is produced by the sun is called solar energy. الطاقه المنتجه من الشمس تسمى الطاقه الشمسيه. This is good for the environment because it's renewable. طبعا ده مفيد للبيئه لانها طاقه متجدده. This means وده معناه that it comes from natural resources. انها بتاتي من الموارد الطبيعيه. طب انا كده قلت الفكره العامه، وعشان الوقت تعالوا ندخل في الاسئله على طول. طبعا انا مجهز الاسئله الناحيه الثانيه. طيب بسم الله. طب هنا بيقول يا جماعه السؤال الاولاني، ركزوا مع حضراتكم هنا. بيقول السؤال الاولاني بيقول the energy produced by the sun is called. الطاقه المنتجه من الشمس تسمى. طبعا في واحد يقول لي يا جماعه طبعا سولار على طول مستر طاقه شمسيه، بس انا عايز اجيبها من القطعه. خليك معايا كده اهو، نجيبها من القطعه مع بعض نفس السطر يا جماعه اهي. the energy that's produced تنتج by the sun من الشمس is called هو نفس السطر تسمى ايه؟ تمام solar energy الطاقه الشمسيه. يبقى على طول الاجابه هنا هتبقى solar energy الطاقه الشمسيه. نختار على طول solar energy الطاقه الشمسيه. السؤال الثاني بيقول يا جماعه نقط is one of the sunniest countries in the world. اكتر البلاد المشمسه في العالم. نفس السطر ده هدور عليه في القطعه او حاجه تكون مرادفه ليه او شبهه. the sunniest countries in the world. هنرجع كده مع بعضين. نمبر 2 هلاقي هنا بيقول Egypt has almost 9.5 hours of sunshine every day. مصر بيبقى فيها حوالي 9 ساعات ونص من الشمس كل يوم. يعني الشمس بتشرق 9 ساعات ونص. وبعد كده بيكمل تام خالص وفي الاخر يقول it is one انها واحده من the sunniest countries in the world. اكتر البلاد المشمسه في العالم. يبقى مين على طول؟ يبقى طبعا مصر من اكتر البلاد المشمسه في العالم. يبقى على طول طبعا قال لي لبنان طبعا لا، لندن ولا ايجيبت ولا فرنسا. طبعا اختار ايجيبت مصر. تمام. طب يبقى الاجابه هتبقى نمبر سي. طيب السؤال بعد كده بيقول لك ايه؟ the main idea of the text is. the main idea الفكره الرئيسيه للقطعه. تمام. او يقول لك the text mainly talks about. القطعه بتتحدث بشكل رئيسي عن هي طب بتتكلم عن sunshine شروق او سطوع الشمس. renewable energy الطاقه المتجدده. wild life الحياه البريه. ولا solar park الحديقه الشمسيه. طيب لو احنا رجعنا كده يا جماعه تعالوا نشوف اكتر كلمه مكرره في الاربعه دول. طب احنا هنقول بسم الله. اول حاجه عندك هتلاقي هنا مكتوب في السطر الثاني renewable طاقه الشمس renewable متجدده. تمام. بعد كده هتنزل تحت تاني هتلاقي هنا another type of renewable energy نوع اخر من الطاقه المتجدده. بعد كده برضو في اخر سطرين
Egypt use a lot of renewable energy. وفي اخر سطر بيقول لك more renewable energy. هتلاحظ دايما يقول لك renewable energy على طول متكرره او اتكررت كتير، يبقى كل كلامه عن renewable energy. عشان كده بقول لحضراتكم وانتوا بتبصوا للامتحان اوعوا تاخدوا من اول سطر بس تقول لا ده بيتكلم عن كذا، لا، ما ممكن يبقى بادئ مثلا بيتكلم عن الطاقه المتجدده بس يركز كله تركيزه على الطاقه الشمسيه. خد بالك القطعه بتتكلم عن نوعين من الطاقه، الطاقه الشمسيه وطاقه الرياح، يبقى كل كلامه هنا عن تمام، برافو عليكم، renewable energy الطاقه المتجدده. السؤال اللي بعد كده نمبر 4 بيقول لي from the passage من القطعة name two types of energy. اذكر نوعين من الطاقة that come from بتأتي من natural resources من موارد طبيعية natural resources. طب لو احنا رجعنا هنا نركز على كلمة natural resources عشان طبعا هتبقى دي الكي وورد، الكلمة المفتاحية، الكلمة اللي هدور عليها في القطعة عشان تساعدني او التعبير. طيب اول حاجة عندي هنا بعد ما قال لي solar energy قال لي this means that it comes from natural resources. يبقى الطاقة الشمسية بتأتي من ايه؟ موارد طبيعية. يبقى أول نوع عندي من أنواع الطاقة هو الطاقة الشمسية، طبعا دي الإجابة رقم 1. تمام. طب إيه تاني يا مستر محمد؟ هنا برضو قال لي another type of renewable، إحنا بندور يا جماعة another type of renewable energy، نوع آخر من الطاقة المتجددة is called أو is wind energy، طاقة الرياح. طاقة الرياح والطاقة الشمسية الاثنين بيجوا من موارد طبيعية، يبقى wind energy. يبقى أنا كده عندي اثنين solar energy و wind energy، الطاقة الشمسية وطاقة الرياح، وطبعا ده هيتكتب في رقم كام؟ في رقم 4 هنا. وطبعا انا قلت لكم عشان الوقت انا خططت بس معاكم، انت في الامتحان بتكتب. نمبر 5 السؤال ده بيبقى مؤرق لبعض الطلبه، تعال نشوف هو سهل ان شاء الله. بيقول لي summarize، قم بتلخيص the last paragraph in your own words، قم بتلخيص الباراجراف الاخراني بكلماتك الخاصه. كلمه in your own words هي بتبقى مشكله شويه، يعني بكلمات من عندك او بتعبيرات من عندك، ما تقلقوش منها، ده سهله جدا ان شاء الله. تعالوا نشوف الاول the last paragraph. احنا قلنا paragraph يعني فقره. طب يا ترى هنا كم باراجراف؟ بصوا يا جماعه الباراجراف دايما بيبدا بمساحه بسميها اندنتيشن، مساحه خاليه، بتبقى عباره عن ممكن تقول مكان كلمه معينه او مكان حرفين او 3 حروف او 4 حروف. يبقى من اول هنا كده لحد هنا كده ده باراجراف. تمام. بعد كده بدا بايجيبت ساب مساحه خاليه، من اول ايجيبت كده لحد ذا وورلد ده الباراجراف الثاني. بعد كده يا جماعه لو عملنا سوري الورقه اللي فوق كده تمام مع حضراتكم هتلاقوا مكتوب هنا من اول another type لحد هيرجادا ده باراجراف. الباراجراف الاخراني اهو يا جماعه ايجيبت، لان هنا قدام مساحه تمام صغيره اللي هي اندنتيشن ثم منها بكلمه بلانيت بنقطه، ده اخر باراجراف. طيب التلخيص يعني هدور على اهم جمله في الباراجراف. طب بيقول لي هنا Egypt uses a lot of renewable energy، مصر بتستخدم طاقه شمسيه كتير and the government الحكومه wants people to use it more، الحكومه عايزه تستخدم اكتر او تشجع الناس نستخدمها اكتر. If we all used more renewable energy، لو كلنا استخدمنا طاقه اكتر، طاقه متجدده يعني، it would help us to save our planet، ده هيساعدنا في الحفاظ على البيئه. طبعا كلكم بتقولوا في نفس واحد ان اهم سطر اللي هو اخر سطر، لو استخدمنا طاقه شمسيه، لانه هنا اتكلم عن مصر بشكل يعني توسع وقال لي ان مصر من اكتر البلاد المشمسه في العالم، لكن تحت قال لو استخدمنا طاقه شمسيه بشكل اكتر ده هيساعدنا في الحفاظ على البيئه. طب واحد بيقول لي يا مستر انا متهيألي السطر الاولاني هو اهم سطر. انا عايز اقول لك ان السؤال ده يعني ان شاء الله السطر اللي هتلخصه باذن الله هيتحسب لك صح ان شاء الله، يعني بتبقى حسب وجهه نظر القارئ، يعني بيبقى سؤال كريتيكال نقدي شويه، بس احنا طبعا انت بفهمك هتفهم ان اهم سطر هو ان شاء الله اللي احنا قلناه ده، لو احنا استخدمنا طاقه شمسيه كتير هيساعدنا. طيب الخصه ازاي؟ مفيش اي مشاكل. بص يا باشا if we all used more renewable energy، تمام، انت ممكن تقول if we used بدل more تقول ايه much، لان الطاقه لا تعد، او a lot of كثيرا من، a lot of، يبقى انا عندي كده ممكن ابدل كلمه اجيب synonym more اخليها much او lot of. renewable energy ممكن تقول renewable energy ممكن تقول ايه energy that comes from natural resources، يعني الموارد اللي بتيجي او الطاقه اللي بتيجي من الموارد الطبيعيه. يبقى انت ممكن تستبدل، لان هي renewable energy هي الطاقه المتجدده، هي الطاقه اللي بتيجي from natural resources. طيب it would help us ده هيساعدنا to save our planet، ممكن تقول it would help us مفيش مشاكل، تستبدل save بكلمة keep لأن save و keep بنفس المعنى يحافظ على، وبدل ما تقول our planet كوكبنا قول يا عمي the earth اللي هي مين؟ الكرة الأرضية، the earth لأن الكرة الأرضية هي الكوكب بتاعنا the earth. خلاص the earth الكرة ايه الأرضية. يبقى كده كل اللي عملنا ايه يا جماعة؟ جبنا نفس السطر هو بس جبنا مترادفات، مور حطينا مكانها ماتش او لوت اوف، سيف حطينا مكانها كي، بلانت الكوكب هو كوكب الأرض حطينا مكانه ايرث. ادي يا جماعة التلخيص سهل جدا ان شاء الله، مش محتاج ان حضراتكم تقلقوا منه خالص. طيب آخر سؤال عندي في القطعة بيقول ايه؟ Do you think هل تعتقد that Egypt ان مصر should use a lot of renewable energy، يجب ان تستخدم طاقه شمسيه كتير يعني. طبعا ده ما قالكش واي لماذا، يبقى على طول طبعا هتقول يس اهو
بسم الله. Yes I think so. نعم أعتقد ذلك. ولو مش موافق تقول no I don't think so. طب ندخل على طول في السؤال اللي بعد كده عشان وقت حضراتكم. طيب السؤال ده خاص بالتشوز الاختياري، وطبعا ده بيعتمد اعتماد كلي على جماعة الكولوكيشنز المتلازمات اللفظية أو السينونيمز المترادفات والأنتونيمز المضادات طبعا الحاجات دي كلها، وطبعا البريفكسز والسافكسز البادئات واللاحقات. طيب بسم الله. السؤال الأولاني بيقول تمام معايا حضراتكم؟ طيب أهو هنقط is a person شخص who specializes in languages حد متخصص في اللغات. طبعا انا عندي كلمه languages اللغات على طول يبقى linguist عالم لغويات linguist. when you say the word street عندما تقول كلمه street شارع this means an ought to walk in. ايه المرادف لكلمه شارع هنا street؟ طبعا road يعني طريق، road طريق مش معقوله sea يعني بحر، house يعني منزل، sky يعني سماء طبعا لا. the word not gives us the opposite of small. ايه الكلمه اللي هي opposite عكس كلمه small صغير؟ طبعا هل هي تايني؟ لا تايني ضئيل جدا يبقى تعتبر مرادف لكلمه سمول. ليتل بمعناها برضو قليل الحجم طبعا او صغير السن. كلير يعني واضح او نظيف، او طب خليها واضح طبعا سوري واضح طبعا يبقى عكس كلمه سمول صغير هي enormous ضخم او هائل enormous. we add the suffix not to the verb collect to make the noun. طب collect يجمع، لو عايز اخليها اسم طبعا هتبقى اللي مذاكر طبعا collector يعني جامع collector اضيف لها or تضاف للفعل لتحويله الى noun الى اسم. You can't make phone call لا يمكنك أن تجري مكالمات تليفونية because there is no telephone. مفيش طبعا عايز أقول مفيش إشارة مفيش شبكة تليفون أو مفيش إشارة طبعا تليفون signal اللي مذاكر إشارة signal. آخر سؤال عندي بيقول the prefix not is added to the verb use to mean use again. إيه البريفكس البادئة التي تضاف إلى الفعل use يستخدم عشان يبقى معناها use again يستخدم مرة أخرى. هي بادئة يا جماعة بتساوي again مرة أخرى again أو يعيد طبعا هي ري معناها يعيد أو يكرر مرة أخرى. تمام كده؟ تمام. ندخل على طول برضه في آخر سؤال برضه عشان وقت حضراتكم اللي هو يا جماعة complete the sentences with the correct form of the words in brackets. يعني قم بتكملة الجملة مع تصحيح الكلمة التي بين الأقواس أو الكلمة الصح بين الأقواس. طيب هنا بيقول لي I went to the club ذهبت إلى النادي after I not my work أو I finish. after يا جماعة تسبق بماضي بسيط went الماضي من جو وتتبع بماضي تام. يعني ايه ماضي تام يا مستر؟ يعني الفاعل زائد هاد زائد تصريف الثالث للفعل. انا عندي هاد موجوده انا ممكن اكتب الاجابه يا جماعه جنبها عشان ما فيش مكان يعني عندي سوري اي موجوده الفعل فهقول هاد والتصريف الثالث من فينيش. تمام. فعل ماضي منتظم ينتهي باضافه اي في التصريف الثاني وبرضه في التصريف الثالث finished بعد ما انهيت ايه الواجب. حدث اول ماضي تام انهيت العمل الاول، حدث ثاني ماضي بسيط رحت النادي بعد كده. My house بيتي not built in around 2000. منزلي طبعا ده جمع مفعول به وعندي عام 2000 يبقى هو عايز يستخدم او يخليني استخدم قاعده المبني المجهول في زمن الماضي البسيط. طيب مفعول به زائد was aware زائد تصريف ثالث للفعل. مفعول به موجود تصريف ثالث موجود يبقى هو عايز was aware. المنزل مفرد يبقى على طول was بني منزلي بني. Number 3 if it is hot tomorrow we not go to the beach. لو الجو بكره كان حر هنذهب للشاطئ. طيب الحاله الكام دي؟ الحاله الاولى عشان از دي مضارع بسيط صح ولا لا؟ طيب يبقى اف تتبع بمضارع بسيط. الناحيه الثانيه الفاعل زائد will او كان او may زائد المصدر. طيب انا عندي would يبقى على طول تصحيحها هيبقى will مستقبل بسيط we will. Number 3 in the past في الماضي نركز انه قال لي in the past في الماضي people not to get paper bags at supermarkets. الناس هو عايز يقول اعتادت ان تحصل على او تاخد اكياس ورق من السوبر ماركتس. يعني كانوا بيحطوا الحاجه في كيس ورق مش كيس بلاستيك. طيب اعتاد ان يعني الفاعل زائد يوزد تو زائد المصدر. طيب يبقى people الفاعل ثم used اعتاد طبعا وتو موجوده to get paper bags ان يحصلوا على اوراق اكياس ورق من السوبر ماركت. اخر سؤال نمبر 5 بيقول يا جماعه هبه told me that وانا مغمض على طول في told وفي مفعول ثم that يبقى طالع على طول ده مبني ده حوار indirect يعني جمله غير مباشره direct speech جملة غير مباشرة. هبة أخبرتني that her plane طائرتها not to London that day. طيب طبعا this بتتحول إلى that في الغير مباشر. طيب يبقى على طول المضارع يتحول إلى ماضي leaves هتتحول إلى left ما داخل أقواس يتحول إلى ماضي بسيط. تمام كده؟ يبقى هبة أخبرتني إن طائرتها غادرت إلى لندن هذا اليوم. المضارع يتحول إلى ماضي والماضي يتحول إلى ماضي تام.
دي كانت نهايه يا جماعه الامتحان. طبعا باراجرافز يا جماعه بيبقى ان شاء الله لو في حصه منفصله هنتكلم فيه ان شاء الله، وانصحكم حاولوا تذاكروا الباراجرافز اللي عندكم في المنهج، لان ان شاء الله الامتحان مش بيطلع منها. موف اون تو ذا نيكست اكزام، الامتحان اللي بعد كده يا جماعه. ورجعنا لكم تاني. ما تنساش طبعا لو الفيديو عجبك ان شاء الله تعمل سبسكريبشن في القناه وتفعل زر الجرس وشير في الخير، واف يو لايك طبعا اديها لايك يا ريت يعني. طيب نقول بسم الله. الامتحان التاني معانا النهارده ان شاء الله يا جماعه امتحان خاص بمحافظه البحيره. طيب المحادثه نقول بسم الله. عادل is talking to Amir who is reading an article about pollution. عادل بيكلم امير اللي بيقرا مقال عن البولوشن التلوث، وقلنا مهم جدا اعرف المحادثه بتتكلم عن ايه. pollution يعني التلوث. تمام. طبعا يا جماعه انا بس حاولت اوضحكم ان الحوار ما بين عادل وامير، عشان انا لو عملت الفيديو كده تمام عشان يبقى ظاهر، انا بحاول بس اكبره اكبر قدر ممكن عشان يبقى واضح لحضراتكم، يبقى هتعرفوا على طول ان نمبر 1 هيبقى مثلا امير، تمام، هنا سوري عادل ورد عليه امير، عادل ورد على امير، وهكذا يعني. خلاص. طيب فهنا عادل بيقول وات ار يو ريدنج امير، ماذا تقرا يا امير. احنا قلنا نبداها صح انهيها صح. ار يو في السؤال تتحول لايام في الاجابه، خصوصا ان انا بكلم شخص بيكلم واحد تاني مفرد يعني مخاطب، مفرد مخاطب. I am reading انا اقرا، انا اقرا. تمام. هو بيقرا ايه يا جماعه؟ article، يبقى I'm reading an article انا اقرا مقال. طيب تمام. فعادل قال له what is this article about. what is this article about، عن ماذا يتحدث هذا المقال. طيب المفروض هيقول له طبعا this تتحول في الإجابة إلى it، خلي بالكم it is إنه، about عن، طبعا عن إيه يا مستر؟ ها تمام احنا قلنا فوق pollution، it is about pollution إنه يتكلم أو إنه عن التلوث، it is about pollution. تمام. فرجع عادل سأل سؤال تاني مهم جدا ان حد يا ترى دي جمله خبريه ولا سؤال، في عم استفهام هنا يا جماعه. تمام. فامير قال له we can stop pollution by planting more trees، يمكننا ان نوقف التلوث عن طريق زراعه الكثير من الاشجار. طيب يبقى هو عايز يقول له كيف يمكننا ان نوقف التلوث، خصوصا ان في باي، لما تلاقوا باي وراها وسيله مواصلات في الاجابه، او باي وراها فعل مضاف له اي ان جي، يبقى على طول السؤال بهاو يعني كيف. تمام. يبقى دي هاو كيف، فعل مساعد هنا. تمام. كان، راجعوا الافعال المساعده على القناه يا جماعه. هاو كان الفاعل، وي هاو كان وي المصدر. تمام. ستوب، برافو عليكم، ستوب كيف نوقف. ستوب مين يا مستر؟ pollution التلوث. كيف يمكننا ان نوقف التلوث؟ فقال له by planting more trees عن طريق زراعه الكثير من الاشجار. تمام. طيب بعد كده عادل بيساله سؤال، ادي علامه استفهام اهي. فامير بيقول له because trees absorb carbon dioxide and keeps the air clean، لان الاشجار بتمتص ثاني اكسيد الكربون وبتحافظ على نظافه الهواء. يبقى ممكن السؤال يبقى بكذا طريقه يا جماعه. يبقى ممكن يقول له ايه؟ ممكن يقول له why should we plant more trees، لماذا يجب ان نزرع الكثير من الاشجار. ده ملوش علاقه بالاجابه، يعني ما تقوليش طب ما فيش شود هنا فعل مساعد. لا يا جماعه احنا بنفهم، يعني احنا طلبه في ثالثه اعدادي فلازم نفهم هو عايز ايه. هو هنا لما يقول لي الاشجار، لان الاشجار بتمتص ثاني اكسيد الكربون وتحافظ على نظافه الهواء، يبقى ممكن السؤال كان ايه؟ طب احنا ليه لازم نزرع اشجار؟ او ممكن يقول له لماذا الاشجار مهمه. تمام. فهيقول له مثلا why، تمام، are مين؟ trees، تمام، important، لماذا تعتبر الأشجار مهمة، أو why is planting trees important، لماذا تعتبر زراعة الأشجار مهمة. طبعا دي كلمة استفهام تبعت بآر، وأنتوا عارفين الكلام ده، آر ثم الفاعل ثم صفة أو اسم أو حرف جر زي الاسم. وجود أم وإز وآر في الجملة ممكن يتبعوا بعد الفعل، يتبعوا بصفة أو باسم أو بحرف جر زي الاسم. تمام. فواي ار تريز important، ليه الاشجار مهمه. واحد تاني يقول لا انا هقول why should we plant more trees، لماذا يجب ان نزرع اشجار اكتر. برضو تمام مفيش مشاكل. طيب عادل بعد كده قال له حاجه، فامير قال له I agree with you، اتفق معاك. تمام. recycling our rubbish can also solve this problem، اعاده تدوير القمامه يمكن ان يحل هذه المشكله. يبقى ضروري فوق عادل قال له ايه؟ قال له اعتقد ان اعاده تدوير القمامه يحل المشكله. فامير قال له اتفق معاك ان اعاده تدوير القمامه يحل المشكله. يبقى هو يقول له فوق in my opinion او I think، اعتقد I think، وهيقول الجمله دي كلها زي ما هي يا جماعه، يطلعها فوق كده. recycling، تمام،
our rubbish can also solve the problem او this problem. طبعا انا عشان الوقت مش هكتبها يعني، فهيرد عليه تحت يقول له I agree with you، اتفق معاك. recycling our rubbish can also solve this problem، ان اعاده تدوير القمامه يمكن يحل هذه المشكله. تمام كده يا جماعه. ندخل على السؤال اللي بعد كده، هو السؤال الاكمل. فانا السؤال ده يا جماعه احنا بنقرا جوه الليست القائمه طبعا الاول. هنا بيقول ايه؟ above يعني بالاعلى، satellites الاقمار الصناعيه، satellites under يعني تحت او بالاسفل، space فضاء، land يابسه او ارض، moon يعني القمر. فاروق الباز is one of the most important نقط. فاروق الباز يعتبر احد اهم ايه؟ اهم طبعا نقط scientists العلماء. علماء ايه طيب؟ علماء طبعا space، علماء الفضاء، space scientists رقم 1. طبعا احنا في الامتحان اتفقنا هنكتبها. in the world في العالم. طيب in 1969 في عام 1969 he helped to plan where Apollo 11 should not. طبعا قام بالتخطيط للمكان اللي هتهبط فيه المركبه ابولو. طبعا دي مركبه امريكيه. طب تهبط يعني ايه بقى؟ لاند. طبعا احنا معلش انا اسف، انا قلت لاند ارض او يابسه، وبتيجي بمعنى برضو تهبط، يهبط على لاند اون ذا مون، يهبط على القمر، يبقى لاند هتبقى نمبر 2. تمام كده يا جماعه. طبعا في الامتحان قلنا بنكتب هو تمام. also ايضا used استعمل نقط to find rivers لايجاد الانهار. استعمل ايه؟ طبعا استعمل satellites، استعمل الاقمار الصناعيه تساعده في ايجاد الانهار، هتبقى نمبر 3 satellites. طبعا نكتبها في النقط. to find rivers لكي يجد الانهار that were not the sand اللي كانت نقط الرمله، اللي كانت فوق الرمله وتحت الرمله. طبعا لو فوق الرمله يبقى مش هيتعب عشان يجدها يعني مش لازم في اقمار صناعيه اي حد هيشوفها فوق الرمله، لا، الاقمار الصناعيه تستخدم لكي ترى المياه تحت الرمله، يبقى under the sand، يبقى under هتبقى نمبر 4، under هتبقى نمبر 4 كده يا جماعه. السؤال الخاص باكمل خلص. على طول هندخل على طول يا جماعه في السؤال الخاص بالقطعه. تمام. ثانيه واحده حضراتكم كده. سؤال القطعه يا جماعه، وسؤال القطعه برضو احنا عشان دي قصه فانا هقراها كلها مره واحده. تمام. انا المره اللي فاتت ما قريتش القطعه كلها عشان كانت حاجه بتتكلم عن scientific issues يعني قضايا او حاجات خاصه بالعلم او العلوم يعني، لكن القصه دي هتبقى connected مرتبطه ببعضها فلازم تقرا يعني. هنا بيقول لك a poor traveler stopped under a tree to eat. وقف مسافر فقير تحت شجره لكي ياكل. He opened the bag and enjoyed eating the rice he had brought with him. فتح الكيس بتاعه والشنطه بتاعته وابتدى ياكل الأرز اللي جابه معاه يعني. A few meters away there was a small fish shop. وعلى بعد أمتار قليلة كان هناك محل سمك. In the shop a woman was cooking fish and selling it to those who could pay. في امرأة كانت بتطبخ السمك وبتديه للناس اللي هي بتدفع يعني، اللي معاه فلوس يدفع وياكل في المطعم يعني. The woman was watching the poor man carefully and when he finished his food and started to leave she shouted you haven't paid me for the fish. طيب الست دي كانت بتراقب الراجل الفقير وهو بياكل يعني، وبعد ما خلص اكل قالت له بصوت عالي يعني انت ما دفعتليش فلوس السمك اللي انت اكلته. قال لها but I haven't had any fish، بس انا ما اكلتش سمك. He said the sweet smell of my fish made your food more enjoyable. ريحة السمك الحلوة بتاعتي خلت الطعام بتاعك ممتع يعني، فانت اكلت عشان ريحة السمك. The woman said they went to the police station. ذهبوا إلى قسم الشرطة. A gentle policeman listened carefully to their problem. في راجل شرطة كده، راجل يعني طيب كده، سمع قصتهم. The policeman asked the poor traveler to hold 10 pounds in his hand. راجل الشرطة طلب من الفقير، الفلاح الفقير ده أو المسافر الفقير، إنه ياخد 10 جنيه في جيبه، يمسك 10 جنيه كده في إيده يعني. Then he asked the woman to only touch the money. وطلب من الست إنها تلمس الفلوس بإيدها بس. The policeman told her that the price of smelling a fish dish is only the touch of the money. الراجل قال لها إن ثمن شم السمك هو شم السمك بتاعك، فثمن الشم ده انك تلمسي الفلوس بس ما تاخدهاش. هو ما اكلش فانت بالتالي هتلمسي مش هتاخدي الفلوس. طيب نخش على السؤال الاولاني على طول يا جماعه. السؤال الاولاني هنا بيقول ايه؟ بيقول ركزوا معايا كده. The poor traveler المسافر الفقير was traveling كان مسافر من القطعه، طبعا كان مسافر alone لوحده ولا with a woman مع امراه ولا with other people مع ناس ثانيه ولا with a policeman. طبعا هو كان مسافر يا جماعه alone، ويفهم من معنى القطعه كده احنا قريناها، وقعد تحت شجره وابتدى ياكل الارز وحده يعني. The policeman الشرطي made the traveler pay. جعل الراجل يدفع 10 pounds 10 جنيه، more than 10 pounds اكتر من 10 جنيه، fewer than 10 pounds اقل من 10 جنيه، ولا nothing لا شيء. طبعا يا جماعه هو قال لها انت هتلمسي بس الفلوس مش هتاخديها، يبقى هو طبعا nothing ما دفعش حاجه خالص، لا شيء nothing. The best title for the passage افضل عنوان للقطعه في وجهه نظرك. An intelligent policeman رجل شرطي ذكي. Selling fish بيع السمك. The fish shop محل السمك. Cooking fish طبخ السمك. طبعا
المورال، الحاجه اللي احنا نستفيدها، او الجست، اللب الموضوع، او الحاجه الرئيسيه اللي في الموضوع هنا اللي في القطعه طبعا هي an intelligent policeman، رجل شرطي ذكي. تمام. In your opinion، في رايك، why did the man enjoy his meal؟ why did the man enjoy his meal؟ ليه الراجل استمتع بالوجبه بتاعته؟ لو رجعت للقطعه كده يا جماعه تعال نشوف بدايه اول ما اكل الوجبه قال لك ايه هنا؟ he opened his bag and enjoyed eating the rice he had brought. وقبلها بيقول لك ان هو كان في مسافر فقير توقف تحت شجره وابتدى ياكل الرز اللي هو جابه معاه. تمام. مش مفهوم هنا ليه، ولكن احنا ممكن نقول لانه كان طبعا باين ان هو كان مرهق وتعبان وكان جعان، فممكن طبعا نقول ايه. تمام. واضحه، يفهم في حاجات يا جماعه كده بتستنبط من القطعه مش بتبقى واضحه. فهقول I think، انا اعتقد، because، طبعا بدل قال لك in your opinion يبقى تقول I think او in my opinion او in my point of view، because he ماشي was لانه كان طبعا very hungry، كان جعان جدا. very، تمام، hungry كان جائع جدا. تمام كده. اوكي. number 5، why do you think the traveler didn't eat at the fish shop؟ في وجهة نظرك ليه المسافر didn't eat at the fish shop، ما اكلش في محل السمك واكتفى باكل الوجبه اللي معاه؟ طبعا حضراتكم لو ركزتوا معايا هتلاقوا الكلام ده برضو واضح في القطعه. هو قال لك a poor traveler، a poor traveler يعني مسافر فقير. تمام. وفي نفس الوقت بيقول لك ان the woman الست was cooking the fish، كانت بتطبخ السمك fish and selling it وبتبيعه to those who could pay، للناس اللي تقدر تدفع ثمن السمك ده. تمام. يبقى معنى كده الراجل ده طبعا ما كانش معاه فلوس او طبعا فقير. يبقى ممكن طبعا انت مش ممكن، ده اكيد هتقول I think، بدل قال لك why do you think يبقى تقول I think because، اعتقد لان. جاب why اجاوب عليها because. I think because. ممكن تقول he didn't have any money، ما كانش معاه فلوس. او تقول he was poor، I think because he was poor لانه كان فقير. او he was very poor، كان فقير جدا ما كانش معاه فلوس تمن السمك ده. او لو قلت because he didn't have any money ما كانش معاه فلوس برضه شغال. تمام. هي نفس المعنى. اخر سؤال، what did the woman get at the price for smelling her fish؟ الست حصلت على ايه كتمن لشم السمك؟ يعني راجل شم السمك فهي خدت ايه؟ طبعا هي ما خدتش حاجه. هنطلع الكلام ده من القطعه يا جماعه مكتوب بالظبط وانا مخططه طبعا توفيرا لوقت حضراتكم. طب الاول عايزكم تركزوا على كلمه price for smelling the fish، price. تمام. هندور على الكلمه دي هنا او التعبير ده هنا، هنلاقيه طبعا موجود. سوري معلش يا جماعه انا اسف. هنلاقيه موجود هنا. تمام. اهو انا مخططه اهو تحت رقم 6 مكتوب ايه؟ The policeman told her that the price of smelling a fish dish is only the touch of the money. يبقى اللي حصلت على ايه؟ كتمن لشم السمك the touch of the money، انها لمست السمك. the touch of the money طبعا دي هتبقى اجابه رقم 6، مجرد لمس الفلوس ده هو مقابل شم السمك. تمام كده يا جماعه؟ تمام جدا. طيب عشان برضو الوقت مش هفصل وهكمل على طول مع حضراتكم السؤال اللي بعد كده the fourth question، السؤال رقم 4 وهو choose the correct word from A, B, C or D. قم باختيار الكلمة الصحيحة أو الاختيار الصحيح. طيب ركزوا معايا كده. Restudy Unit 7 once more. قم بإعادة مذاكرة الوحدة السابعة مرة أخرى. The prefix re هنا، فاكرين ري يا جماعة؟ البادئة ري معناها إيه؟ طبعا معناها to do، يفعل حاجة إيه؟ طبعا to do it again، يفعلها مرة أخرى. اللي مذاكر البريفكسز. Bears live in polar habitats. الدببة اللي عايشة في البيئات القطبية. habitat البيئة هنا similar أو الموطن مشابهة in meaning في المعنى to تمام lifestyle skill appearance ولا home؟ طبعا home يعني موطن أو منزل. The pharaohs الفراعنة preserved their dead bodies، قاموا بحفظ موتاهم أو جثث موتاهم well بشكل جيد. This means they know them well. عايز كلمة معناها preserved هنا يا جماعة يعني يحفظ، بتساوي طبعا كلمة kept نفس معنى كلمة kept. Today النهارده we use modern ways of farming، بنستعمل طرق حديثة للزراعة. The opposite of modern، opposite يا جماعة عكس كلمة حديث عكسها طبعا traditional تقليدي أو قديم traditional. Number 5 a telescope is a or an not used to make distant objects appear nearer، يستخدم لكي يجعل الأشياء البعيدة تبدو قريبة. يبقى هو عبارة عن إيه؟ إنجن محرك، instrument آلة، panel يعني لوحة، application تطبيق. طبعا هو instrument عبارة آلة أو معدة. instrument اللي هو التلسكوب يا جماعة. Number 6
To form the adjective from coast we add. عشان اخلي coast ساحل صفة احط لها اللاحقة طبعا الكوستال يعني ساحلي. كوستال ساحلي مذاكر فيكم يا جماعة الحاجات دي لازم تراجع كويس. طيب برضو ننهي على طول بفضل الله سبحانه وتعالى. اخر سؤال عندي اللي هو complete the sentence with the word or the correct word from form of the words in brackets. قم بتصحيح ما بين الأقواس أو إعادة كتابة ما بين الأقواس مستخدما الكلمة الصحيحة. سالي told سميرة I will go to Cairo tomorrow. أولا يا جماعة الكلام ده مباشر مش غير مباشر عشان وضع بين علامات تنصيص. طب في علامات التنصيص هنا في المباشر told دي بتبقى موجودة عند التحويل من المباشر لغير مباشر. وبما إن الكلام ده مباشر يبقى على طول told هتبقى إيه؟ حد يقول لي كده؟ تمام. ست. برافو عليكم. يبقى سالي ست سميرة. سالي قالت لسميرة I will go to Cairo tomorrow. أنا هروح القاهرة إيه؟ بكرة. تمام؟ فإحنا هنيجي نحول الكلام ده بعد كده هنخلي طبعا ست تتحول إلى told ويل تتحول إلى would مع تغيير الضمائر وتغيير التعبيرات الزمنية لو فاكرين. تمام كده؟ تمام. He came late. sorry. She came late. أتت متأخرة. So ولذلك she not punished. punish يعني يعاقب وعايز أقول جت متأخرة فعوقبت. طب الجمله دي في زمن يا جماعه في زمن الماضي عشان كيم الماضي من كم يبقى انا عايز اقول مبني للمجهول في زمن الماضي البسيط. شي هتتبع طبعا بواز في الماضي والتصريف الثالث من punish طبعا ده فعل ماضي منتظم punished. يبقى هي جت متاخره لذلك هي عوقبت تمت معاقبتها was punished. طيب I didn't go out with my friends. انا لم اخرج مع اصحابي until I not my homework. until تسبق بماضي بسيط منفي الكلام ده شرحناه كتير. الفاعل زائد didn't زائد المصدر وتتبع بماضي تام. الفاعل زائد had في الاثبات او hadn't في النفي تصريف ثالث للفعل. لكن هنا طبعا until تتبع بماضي تام مثبت مش منفي. هي تسبق بماضي بسيط منفي وتتبع بماضي بسيط بماضي تام مثبت. يبقى had finished على طول. يبقى هقول had ثم التصريف الثالث من finished تكتب كما هي كده. تمام معلش مفيش مكان ونضع لها اي دي finished اخرها يا جماعه اي دي had finished. اخر سؤال he used to waste water but now he not. هو اعتاد ان يسرف في المياه ولكنه الان نقط. طب بص بقى خد عندك الكلام اللي هقوله لك كويس. لما تلاقي الفاعل زائد used to زائد المصدر هقول تاني الفاعل زائد used to اعتاد ان زائد المصدر وبعد كده تلاقي but وتلاقي now. خلي بالك تلاقي but وتلاقي now وبعد كده فاعل. اللي هقوله لك دلوقتي هو اللي هتعمله في اي جمله بالشكل ده. هتعمل ايه؟ هو اعتاد ان يسرف في المياه ولكنه الان لا ينفع لكنه الان لا يفعل لا يفعل. حلو خالص. هتجيب ورا الفاعل مضارع بسيط منفي. المضارع البسيط يا مستر محمد بينفى ازاي؟ ممتاز بدونت او بدازنت زائد المصدر. طب دازنت مع مين؟ مع هي وشي وات وانا عندي هنا هي يبقى على طول هختار دازنت. but now he doesn't ولكنه الان لا يفعل. يبقى هقول تاني الفاعل زائد used to زائد مصدر ثم but وبعد كده نلاقي now وفاعل ورا الفاعل هجيب مضارع بسيط منفي. يا اما اجيب don't لا اما doesn't. don't مع I وي وزي doesn't مع هي وشي وات والاسم المفرد. تمام الصفه الكامله. ما تنساش تعمل سبسكريبشن في القناه وتفعل زر الجرس وشير everywhere يا جماعه. ويا ريت لو انت لايك اديها لايك وفوت لرايك في الكومنتس يا جماعه الموضوع ده بيفرق معايا جدا. ننتقل بعد كده للامتحان الاخير معانا النهارده ان شاء الله. طب يا جماعه الامتحان معايا بعد كده امتحان محافظه دمياط مع حضراتكم. طيب هنا السؤال اللي احنا قلنا مهم جدا. هنا هدى and Selma are talking about Selma's new mobile. هدى وسلمى بيتكلموا عن موبايل سلمى الجديد. طبعا مهم جدا نعرف المحادثه بتتكلم عن ايه. فهدى بتقول لسلمى is this mobile new؟ الموبايل ده جديد. طبعا سلمى هدى تحت بتقول لها مين اشتراه لك؟ يبقى طبعا ده جديد. هتقول لها طبعا يس وفي معلومه كده this بتتحول في الاجابه الى at. يعني ما تقولش yes this is لا هتقول yes it is. who bought it for you؟ مين اشتراه لك؟ هو يعني من يا جماعه. وهكرر تاني القناه موجود عليها يعني حاجات خاصه او فيديوهات خاصه بكيفيه التعامل مع سؤال محادثه وشرح كلمات استفهام والافعال المساعده وتكوين السؤال. who bought it for you؟ مين اشتراه لك؟ ما عارفينش. فهدى بتقول لها your father ابوكي ومستعجبه او متعجبه. في علامه تعجب هنا يا جماعه يبقى معنى كده الكلمه دي اتقالت فوق بالظبط. يبقى هتقول لها طبعا يور تتحول الى my father ابي. ممكن نعمل اجابه كامله my father bought it اشترى تمام for me ابويا اشتراه لي.
شلت هومان وحطيت مكانها الفاعل عاقل ماي فاذر. فهتلاقي يور فاذر ابيكي، يبقى ماي ملكي تتحول يور ملكك. هي بتقول ابي فجزمتها بتقول لا ابوك اشتراه لك. طبعا بعد كده سالتها سؤال تاني، هنا في علامه استفهام يا جماعه، ناخد بالنا من الكلام ده كويس، اذا كانت جمله خبريه او جمله استفهاميه. فقالت لها because I passed my final exam، لانني نجحت في الامتحان بتاع اخر السنه بتاعي، او امتحانات اخر السنه. طب because يبقى السؤال على طول واحنا مغمضين بايه؟ بواي. تمام. طب هو هنا الجمله كلها في زمن الماضي، ابويا اشتراه لي، فالفعل المساعد هيبقى ايه هنا؟ did. why did والفاعل my father او ابوكي your father هيبقى هي هو، ممكن نقول مكانها هي هو، والمصدر من بوت اشترى buy. تمام. ثم it for يعني لي you ليكي او لاجلك، يبقى why did he buy it for you؟ لماذا هو اشتراه لك؟ كلمه استفهام زائد did زائد فاعل زائد مصدر، استخدمنا did عشان هي الفعل في زمن الماضي هو بوت يا جماعه. فتلاقي بيكو كمان عشان في باس ده عندي في زمن الماضي، لان انا نجحت في الامتحان اخر السنه. فهو ده سالتها سؤال تاني، فسلمى قالت لها he bought it last week، اشتراه الاسبوع اللي فات. last week الاسبوع اللي فات ده زمان، والزمان نسال عنه بمين؟ تمام، when. تمام. انا عندي bought الماضي من باي، في فعل مساعد هنا يا جماعه was او were او is او ما فيش، ننظر لزمن الجمله في الماضي bought يبقى الفعل المساعد على طول did. why did؟ والقاعده بتقول كلمه استفهام لو في did زائد did زائد فاعل زائد مصدر، الفاعل مين؟ هي. تمام. when did he والمصدر من bought لسه هنا فوق buy. when did he buy مين يا جماعه؟ it. when did he buy it؟ متى اشتراه؟ قالت لها اشتراه last week الاسبوع اللي فات. فهو ده قالت لها what do you use it for؟ what do you use it for؟ فيما تستخدميه. طبعا احنا ممكن نبدا الجمله صح، ولازم نبداها صح عشان هي صح. هي هتقول انا بستخدمه لكي او لاجل، فهتحول يو ل I ثم use يستخدم I use. تمام. it ماشي. بعد كده for لاجل، for تطبع بقى بفعل مضاف له ing، ممكن اقول for calling my friends، for calling للاتصال، for calling my friends الاتصال بمين يا جماعه؟ باصحابي my friends. تمام. او ممكن تقول for doing my homework، for doing لاجل ايه؟ عمل الواجب. يبقى قالت I use it for ثم تبعت for بفعل مضاف له ing و for، اذا تبعت بفعل لازم احط له ing. كده المحادثه خلصت يا جماعه. ندخل على السؤال اللي بعد كده على طول، الا هو سؤال الكومبليشن، اكمل يا جماعه. تمام كده واضح قدام حضراتكم؟ تمام. احنا قلنا لازم نترجم الكلام ده. will سوف تيجي معناها الفاول الجمله، renewable متجدد او متجدده، fuels وقود، want يعني لن، نفي will، recycle يعيد تدوير، cut يعني يقطع او يجرح وتجيب معنا قطع او جرح. We should do our best to keep the environment clean، يجب ان نحافظ على نظافه البيئه، نبذل قصارى جهدنا يعني. We mustn't لا يجب علينا نقط، طبعا mustn't تتبع بفعل في المصدر، نقط down trees لا يجب نقط الاشجار. طب في فعل في المصدر هنا يا جماعه، عندي فعلين في المصدر، انا عندي ريسايكل يعيد تدوير، وعندي قط يعني احنا قلنا بتيجي معنى يقطع او يجرح. تمام. طيب هل لا يجب علينا ان احنا نعيد تدوير الاشجار؟ تمام. لا يجب علينا طبعا ان نقطع الاشجار، حتى كات داون معناها يقطع. طيب يبقى دي رقم 1 كات. برافو عليكم. احنا في الامتحان قلنا هنكتب في النقط يا جماعه، وبكرر تاني. طيب نكمل كده. they absorb carbon dioxide، هم بيمتصوا ثاني اكسيد الكربون. also وايضا we mustn't لا يجب علينا burn ان نحرق فاصل نقط. فاصل ايه؟ الوقود الحفري. فاصل طبعا fuels يا جماعه، ودي كلمه عندنا موجوده في الفوكابلري في المفردات، يبقى نمبر 2 هتبقى fuels. فاصل fuels الوقود الحفري. طيب that's why ولذلك we should يجب علينا use نقط energy ان نستخدم نقط energy. طاقه ايه؟ طاقه will want recycle ولا renewable؟ طبعا renewable energy يجب علينا نستخدم الطاقه المتجدده. في الاخر قال لي so ولذلك we not be able to، طبعا will be able to سوف نكون قادرين على live ان نعيش in a safe environment في بيئه safe environment بيئه طبعا هي امنه، يبقى will، لان will be able to على بعضها يعني سوف يكون قادر على، هتبقى نمبر 4 كلمه استفهام زائد will سوري فاعل زائد will زائد المصدر اللي هو be. تمام كده يا جماعه؟ تمام جدا يا مستر. ندخل على السؤال بعد كده يا جماعه مباشره، الا وهو سؤال القطعه برضو عشان وقت حضراتكم. تمام. القطعه يا جماعه. طيب برضو احنا هنا هنعمل نفس اللي عملناه في الامتحان الاولاني يا جماعه توفيرا برضو الوقت. طيب هنا القطعه مع بعض. بسم الله. ثانيه واحده حضراتكم معايا.
نقرا اول يعني سطرين ثلاثه نعرف قطعه بتتكلم عليه بشكل عام. بيقول لي one of the most serious environmental problems that faces our planet today is climate change. احدى اهم المشكلات الخطيره التي تقابل الكوكب بتاعنا او يواجهها الكوكب بتاعنا هي التغير المناخي which causes more floods, drought and forest fires والذي يسبب فيضانات اكتر وجفاف وحرائق غابات. As a result وكنتيجه Our planet is getting hotter and the weather is changing وكنتيجة لذلك الكوكب بيزداد سخونة and the weather is changing والطقس بيتغير. تمام خالص؟ بعد كده بيقول لي there are two reasons for climate change. يوجد سببين للتغير المناخي. تمام كده؟ طيب. تعال نشوف السؤال الأولاني بيقول هنا. السؤال الأولاني هنا في القطعة بيقول لي إيه؟ بيقول لي the main idea الفكرة الرئيسية of the passage للقطعة is droughts الجفاف floods الفيضانات solar energy climate change التغير المناخي ولا الطاقة الشمسية. طبعا يا جماعة لو رجعنا تاني للقطعة أكتر كلمة مكررة إيه؟ هو بدأ قال لي أكتر مشكلة بتواجهنا هي التغير المناخي. تمام؟ في القطعة الثانية والفقرة الثانية برضو قال climate change التغير المناخي. الفقرة الثالثة برضو قال climate change التغير المناخي. تمام؟ في آخر فقرة برضو كرر برضو قال climate change برضو التغير المناخي. يبقى هو اتكلم عن التغير المناخي وأسبابه وأكتر حاجة ذكرت في القطعة على طول وأنا مغمض كده. واحنا مغمضين كلنا مع بعضنا كده ان شاء الله نقول بسم الله. الاجابه هتبقى طبعا climate change التغير المناخي will be the correct choice. هتبقى الاختيار الصحيح. السؤال الثاني نقط can reduce global warmings حاجه بتقلل من الاحتباس الحراري. trees الاشجار animals الحيوانات chemicals المواد الكيميائيه فصل فيه الوقود الحافه. طبعا اي حد مذاكر هيقول طبعا trees الاشجار ولكن يا جماعه دايما خلي اجابتك من القطعه. طول ما السؤال خاص بالقطعه يبقى الاجابه لازم نطلعها من القطعه عشان نطمئن اكثر يعني. طب تعال ندور على كلمه reduce يقلل global warming او كلمه مرادفه لكلمه reduce يقلل من الاحتباس الحراري في القطعه. طبعا انا ما جهزتش القطعه دي قبل ما احلها هحاول معاك واشوف الموضوع ده. طيب هو اول ما ذكر global warming ذكره هنا تمام. بعد كده قال لي ندور كده the other cause the boy ننزل تحت to reduce ركز كده to reduce لكي نقلل the bad effects of climate change من آثار التغير المناخي ويشود يجب علينا reduce أن نقلل global warming من الاحتباس الحراري by عن طريق planting more trees. تمام زراعة الكثير من الأشجار. أدينا طلعناها من القطعة يا جماعة يبقى أوتوماتيك على طول إن شاء الله كده الإجابة هتبقى سؤال رقم 2 هتبقى طبعا هنا trees الاشجار يا جماعه سوري trees الاشجار اهي trees الاشجار. تمام. بعد كده نمبر 3 the underlined word them in the second paragraph refers to كلمه them في الباراجراف الثاني بتعود على كلمه them مع بعض كده. فين them في الباراجراف؟ فين الباراجراف الثاني اساسا؟ ده الباراجراف الاولاني اهو بادئ بمساحه خاليه ونهايه بفالص نقطه. الباراجراف الثاني اهو ادي them اهي. نكمل كده there are two reasons for climate change يوجد سببين للتغير الحراري. one of them احدى ايه؟ احدى السببين. يبقى كلمه هنا them بتعود على يا جماعه reasons الاسباب. تمام تعود على الاسباب. برافو عليكم. طيب هنا بيقول give one reason for climate change اعطي سبب واحد للتغير المناخي. عايز ريزن واحد. طب احنا لسه قارين الكلام ده من شويه لما قال لي ايه there are two reasons يوجد سببين for climate change one of them احداهم is natural which is called global warming واحد طبيعي يعني في سبب طبيعي للتغير المناخي. السبب الطبيعي هو global warming الاحتباس الحراري. الاحتباس ايه؟ الحراري ده سبب. طب في سبب تاني تعال نشوف كده the other is created by the man والتاني صنعه الانسان when using harmful chemicals عن طريق استخدام المواد الكيميائيه الضاره. يبقى اختار لك سبب من دول يا معلم وابني عليه. احنا ممكن نقول ايه global warming الاحتباس الحراري ده من ضمن اسباب التغير المناخي. طبعا دي اجابه رقم كام يا جماعه؟ تبقى اجابه نمبر 4. مش عاجبك ده يا عمي قول السبب الثاني اللي هو ايه using harmful chemicals استعمال المواد الكيميائيه الضاره. طيب النمبر 5 طبعا احنا قلنا في الامتحان كده بنكتب في الورقه يا جماعه. انا هنا بخطط بس عشان الوقت زي ما اتفقنا قبل كده. نمبر 5 how do you think we can reduce the bad effects of climate change كيف يمكننا ان نقلل من الاثار السيئه للتغير المناخي. تمام دور لي بقى في القطعه على كلمه reduce يقلل bad effects. ساعات الاجابه بتبقى موجوده في القطعه اوقات كتير يعني نقلل من الاثار السيئه للتغير المناخي. لسه برضو الكلام ده قريناه من شويه واحنا بنتكلم عن ازاي نواجه الاحتباس الحراري. طيب هو قال لي هنا we should reduce global warming by planting more trees and stop using harmful gases and chemicals. Also we have to use cleaner energy such as solar energy and start recycling more rubbish. ده كله يا جماعه يمكننا زراعه الاشجار الكثير من الاشجار
التوقف عن استعمال الغازات الضاره والمواد الكيميائيه الضاره. يمكننا ان نستخدم طاقه نظيفه او طاقه متجدده مثل الطاقه الشمسيه، وايضا نبدا في اعاده تدوير ستارتنج مور رابش، ريسايكلينج مور رابش، اعاده تدوير قمامه اكثر. يعني دي كلها يا جماعه جمل او اجابات للسؤال يعني. تمام، يعني مش راي واحد، ده كذا راي. نمبر 6 السؤال بقى، احنا قلنا اللي بيقلق الطلبه وقلنا ده مفيش قلق منه ان شاء الله. بيقول لي هنا summarize، قم بتلخيص the first paragraph، الباراجراف الاولاني of the text للنص in one sentence، في جمله من عندك. خلي بالك بيقول لك الباراجراف الاولاني للقطعه، تكست اللي هي كده كده الباسج اللي هي القطعه يعني. طب فين الباراجراف الاولاني؟ وقال لك in one sentence، ما قالش في جمله من عندك. ده 100 100 كده. احنا قلنا المشكله كلها لما يقول لي ايه in your own words، in your own words، بكلمات من عندك، وقلنا ازاي هنتصرف لما يقول لي هات كلمات من عندك للتلخيص. اما هنا بيقول لي in one sentence، في جمله واحده. طيب في الباراجراف الاولاني the first paragraph يا جماعه، نرجع كده. الباراجراف هيبدا طبعا من هنا، المساحه الاندنتيشن الخاليه one of the most serious environmental problems، وبينهي بكلمه changing. طيب احنا قلنا التلخيص ان انا بدور على اهم جمله في الباراجراف. طب هنا بيقول لي one of the most serious environmental problems، احدى اهم المشكلات اللي بتواجه الكوكب is climate change، التغير المناخي، which causes more floods, droughts and forest fires. As a result our planets getting hotter and the weather is changing. طيب التغير المناخي اللي بيسبب فيضانات انا متهيألي اهم جمله هي اول جمله. اكتر المشكلات، واحده من اكتر المشكلات الخطيره اللي بتواجه الكوكب بتاعنا هي الكلايميت تشينج. ممكن اكمل برضه لان هنا في كاما، يبقى اعتبر دي جمله واحده which causes الذي يسبب more floods, drought and forest fires. وممكن اقول برضه لحد كلمه تشينج بس. يبقى كفايه او انك تقول one of the most serious environmental problems that faces our planet today is climate change. اكتر او اهم مشكله خطيره موجوده وتواجه الكوكب بتاعنا هي التغير المناخي. يبقى التلخيص عباره عن ان انا ادور على اهم جمله من وجهه نظري في الباراجراف. تمام كده يا جماعه؟ تمام يا مستر. طيب ندخل على طول بقى في الاسئله الخاصه بالتشوز، الاختياري. هنا السؤال الاولاني بيقول ايه يا جماعه؟ طيب النقط is the natural home of an animal or plant. طبعا ده definitions، تعريف الموطن الطبيعي لحيوان او نبات. طبعا habitat البيئه او الموطن. سوري بسم الله، habitat. Number 2 we should protect our planet، يجب ان نحمي الكوكب. protect is similar in meaning to، similar in meaning يعني تساوي في المعنى، هي يا جماعه السينونيم المرادف. protect بتساوي طبعا keep safe، يحافظ على امان، keep safe. تمام، keep safe. وانت حتى لو بصيت هتلاقي damage يعني يتلف، increase يزيد، discover يعني يكتشف. طبعا مش نفس المعنى. in the past في الماضي we used old ways of farming، استعملنا طرق قديمه للزراعة. The antonym of old، antonym يعني مضاد كلمة old قديم. expensive غالي، modern حديث، traditional تقليدي، far يعني بعيد. طبعا traditional تقليدي هي مرادف كلمة قديم. طب مضاد كلمة قديم طبعا modern حديث. وده يا جماعة إن شاء الله بعد اعتمادنا على الله عز وجل بيعتمد، ثم ان شاء الله اعتمادنا في السؤال بتاع الاختياري على حفظ البريفكس والسافكس زي ما قلنا، والسينونيمز والانتونيمز والمترادفات والمتضادات، بالاضافه برضه تركيزك على الكولوكيشنز المتلازمات اللفظيه. We can give the adjective from use، كلمه use لو عايزين نخليها صفه نعملها ازاي؟ نحط لها انهي لاحقه suffix. طبعا يوز، يوسف. طب تخيلوا كده لو حطيناهم يا جماعه وقريناهم، يوسف هنقول يوسف، يوزلاي، يوزابل ولا يوسفول؟ طبعا يوزابل مستخدم، هتبقى طبعا يوسفول يعني نافع او مفيد، يوسفول طبعا مرت علينا قبل كده. rewrite your homework، قم باعاده كتابه الواجب بتاعك. the prefix re البادئه re means معناها to do it يفعل، طبعا to do it again يفعل مره اخرى. هتلاحظوا السؤال ده اتكرر يا جماعه يمكن تقريبا في 3 امتحانات. re بتساوي again يعيد مره اخرى او do again. many people ناس كتير use بتستعمل السوشيال ميديا وسائل التواصل الاجتماعي to communicate لكي تتواصل. they can not to each other يمكنهم نقط مع بعضهم البعض. يتواصل بتساوي كلمة talk طبعا، talk يتحدث، talk to each other يتحدث مع بعضهم البعض. the last questions آخر سؤال. احنا قلنا يا جماعة الباراجرافز أنا ما بتكلمش فيه ونصحتكم عشان الوقت بس إن احنا الباراجرافز نحفظ الباراجرافات الموجودة عندنا في كتاب المدرسة وكتاب الطالب إن شاء الله، وبإذن الله الامتحان ما يطلعش منهم، لأنه طبعا الفترة اللي فاتت كلها كان نفس الكلام. دايما الباراجرافز بتيجي من المنهج. ان شاء الله ربنا يستر السنه ويحصل كده. لو ما حصلش طبعا انا برضو في فيديوهات عاملها عن كيف التعامل مع الباراجراف او كيفيه التعامل مع الباراجراف في حاله ان الباراجراف جالي من بره المنهج. ان شاء الله هتلاقوا برضو الكلام ده على القناه. many new cars not by robots in factories، سيارات كتير نقط او ميك يصنع بواسطه الاليون في المصانع. انا عندي هنا باي وعندي بدات بمفعول به، يبقى على طول ده مبني المجهول في زمن المضارع البسيط، يبقى هقول are ثم التصريف الثالث من make made تصنع are made
واحد يقول لي طب ليه ما قلتش وير ميد مبني مجهول في زمن الماضي؟ اقول لك عشان ما فيش دليل على الكلام ده ان الجمله في زمن الماضي، بالاضافه ان ده يعتبر حقيقه يا جماعه ان في سيارات كتير بتصنع بواسطه الاليون في المصانع حتى الان يعني. Do you enjoy هل تستمتع play the piano enjoy تتبع بفعل مضاف له ing يبقى على طول هتبقى الاجابه الصح playing enjoy وستوب وفينش كل دول بيتبعوا بفعل مضاف له ing. لو فاكرين الدرس ده تقريبا موجود في يونت تقريبا 11 او 10 يعني. علي نقط باس او ويل باس ذا تيست اف هي ستاديد هارد. طبعا عندي هنا حاله اف وهنا ماضي بسيط، يبقى دي الحاله الكام؟ الثانيه. اف بيجي بعد منها ماضي بسيط والناحيه الثانيه الفاعل زائد وود او كود او مايت زائد المصدر، وطول ما هنا في ويل فانا هخليها وود. تمام؟ يبقى علي كان هينجح في الامتحان لو ذاكر كويس. نمبر 4 I didn't send the report. انا لم ارسل التقرير until I not it او until I revised it حتى راجعته. يبقى راجعته الاول حدث اول ماضي تام ثم ارسلته حدث ثاني ماضي بسيط. طيب انا عندي هنا until سبقت بماضي بسيط منفي، القاعده بتقول كده الفاعل زائد didn't زائد المصدر وتتبع بايه يا مستر until بماضي تام. الفاعل برضه حلناها في الامتحان اللي فات تقريبا زائد هاد زائد تصريف اساس الفعل. فانا عندي كده الفاعل موجود انا هحلها جنبين هنا هقول هاد والتصريف الثالث من revised هو revised ده فعل ماضي منتظم برضه had revised لم ارسل التقرير حتى وراجعته. اخر سؤال يا جماعه بيقول لي هنا سمير said me that he would travel to London. سمير قال لي ان هو هيسافر للندن. طبعا انا عندي هنا في مفعول وعندي دي جمله غير مباشره عشان عندي would هنا الماضي. تمام؟ يبقى ده معنى كده ان سمير قال لي ان هو هيسافر للندن على طول، يبقى said هنا هتبقى told لان said ما بيجيش وراها مفعول يا جماعه. said على طول ما بيجيش وراها مفعول. امال مين بيجي وراها مفعول؟ said to وست طبعا هتبقى فين؟ في المباشر. اما هنا ده غير مباشر عشان هنا مفيش اقواس. تمام؟ وول تحولت الى وود. يبقى سمير told me سمير اخبرني ان هو هيسافر الى لندن. كده الامتحان خلص يا جماعه. اتمنى التوفيق الكامل للجميع في الامتحان. استعين بالله عز وجل، خد بالاسباب، صلي ركعتين قضاء حاجه وانت رايح وان شاء الله. وطبعا واعمل اللي عليك طبعا وركز وان شاء الله خير. واتمنى التوفيق للجميع وان شاء الله كلكم تجيبوا الفول مارك باذن الله. ما تنساش لو عجبك الفيديو هتعمل سبسكريبشن في القناه وتفوت لرايك في التعليقات الكومنتس. تمام؟ واف يو لايك اديها لايك واعمل شير يا جماعه everywhere. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.